البنات لسنا الوحيدين ولكننا الافضل. هاد الشيء باين الحمد لله بلا ما نقولوا لكم. انا ملي كتشوفوا شي قناة اللي مداومه في الخدمة ديالها من زمان وسنين وهي على نفس ال rythme، والحمد لله والشكر لله، عندها clients وباقي عندها المشاهده، واللهم لك الحمد، والناس شي تيجيب شي، هذا ان دل فكيدل على الخير الحمد لله، وكيدل على المصداقيه. راه كيف ما كنقول لكم، كيف ما كيوصلكم داكشي، يا ربي الهلا يحاشمنا. ديما كنقولها لكم وديما كنقول لكم يا ربي لاقينا مع محسن منا وبعد علينا شر الخلق، ما بعد السما مع الارض. شكرا لثقتكم فيا، جزاكم الله خيرا على الثقة اللي كديروا فيا. كنتمنى انني نكون عند حسن الظن ديالكم. هذا الشيء كيخليني انني نخدم، نقلب على اخر ما كاين، على الالوان اللي دارجه على الموضة، على الخياطة اللي ولات. هذا الشيء تشجيعاتكم، لايكاتكم، partage ديالكم، الكلمة الطيبه، هذا الشيء كلشي كيخليني نعطيكم الاكثر والاكثر. وديما كنقول لكم يا ربي لقينا مع محسن منا وبعد علينا شر الخلق، ما بعد مع السما مع الارض. بسم الله وعلى بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك حبيبي يا رسول الله عليه الصلاة والسلام. خوتي وخواتاتي، ما تنساونيش من ال like ومن ال partage مع الاهل والاصدقاء، واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي يدخل ويشترك وفعل الجرس باش يوصلوا جديد. مرحبا والف مليون مرحبا، مرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بالقناة، ومرحبا بالناس القدام مالين الدار، مرحبا بالموات، الخواتات، الحبابات، الصحابات، مرحبا بكم، مرحبا بكم في قناتكم، قناة ام هشام. البنات، اول موديل اللي هو هذا المطروز الاماراتي في ال gris. قبل ما نبداو ان شاء الله ندخلوا في صلب الموضوع، بغيت نقول لكم حيت شحال واحد في الفيديو ديال البارح، انا اليوم كنصور لكم، اليوم الصباح كنصور لكم، اليوم الجمعة كنصور لكم، والبارح حطيت لكم فيديو، والاكثريه في الكومونتيرات كيقولوا لي واش تحلي على نهار الجمعة على اليوم. غنحلوا البنات من وراء العصر، راه غنكونوا حالين ان شاء الله حتى ل8، 8 غنسدو صافي. اللي بغى يجي مرحبا به، راه المحل مفتوح من وراء العصر، راه غتلقاوني ان شاء الله كاينه ان شاء الله الا بغى الله سبحانه وتعالى. المهم نبداو على بركة الله. اول موديل هو هاد ال gris كما كتشوفوا فيه، هذا المطروز الاماراتي، خدمناها البنات بال doré. هو فيه شي الوان، ولكن الالوان يعني مندمجه منسجمه مع بعضياتها كما كتشوفوا. كاين ثلاثة ديال les motifs في هذا الموديل هذا. كاين هذا ال motif هذا كتشوفوا فيه، وهذا ديال الديبارات اللي خدمناه حتى هو باللسان، كيف خدمنا الخديه خدمنا الديبارات. وبالنسبة les petits coussins و les cale-dos وحدنا ليهم المطروزه، درنا ليهم هاد المطروزه هادي بجوجهم، les petits coussins و les cale-dos نفس الزواقه. ودرنا الزواقه الثانية اللي هي هادي كما كتشوفوا فيها. بالنسبة لهاد الموديل البنات فيه 10 ديال الخدادي، 4 ديال الديبارات، 4 ديال les petits coussins، 4 ديال les cale-dos، 12 متر ديال التلميطه، نوعية ديال التلميطه كاليفورنيا. بالنسبة للبنات الديبارات راهما كيوصلوكم بحال هكا باللسانات بكل شيء، نتوما ديك الساعة كديهم الخياط يخيطهم ليكم. وإلا بغيتو نتكلفوا لكم بالخياطه راه ضروري كنزيدوا الثمن ديال الخياطة، حيت كل واحد وشحال عنده من سدار. متفقين البنات؟ بالنسبة لهاد الموديل هذا الثمن ديالو داير 2000 درهم، 2000 درهم، 10 ديال الخدادي، 4 ديال les petits coussins، 4 ديال les cale-dos، 4 ديال الديبارات، 12 متر ديال التلميطه. اللي عجبو هذا الموديل ما عليه الا يسكرينيه ويتواصل معايا في الرقم ديالي، كنخلي لكم طيلة الفيديو. مرحبا والف مليون مرحبا. يلا معايا ان شاء الله ندخلوا شوفوا الموديل الثاني جبت لكم البنات. ندوزو الموديل الثاني اللي هو هذا المطروز الاماراتي في الكريمي كما كتشوفوا. صراحة موديل غزال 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 رائع، top des tops البنات، الالوان متناسقه زعما وتا الخدمة غزاله. هانتوما كلشي غتشوفوه ان شاء الله في الفيديو. بالنسبة لهذا الموديل هذا كما قلت لكم المطروز الاماراتي في الكريمي، وفيه الالوان مندمجه مع بعضياتها. صراحة غزال غزال البنات هذا الموديل هذا. بالنسبة للخدمة خدمناها بحال هكا double لسانه البنات، وديما لسانات بال simple ديال المطروز المجدول ال galon، خدمة رائعة متقونه، وكذلك الالوان top de top. وعلاش البنات خدمت ال pistache؟ خدمت ال pistache لان عرفت ان ال pistache غيجي رائع وكذلك دارج على الموضة. ال pistache في التلامط دارج على الموضة البنات، وخرجت هاد اللوحة الفنية اللي بحال هكا. بالنسبة لهاد الموديل هذا، هاد المطروزه هذه فيها ثلاثة ديال les motifs اللي غنخدموا بها. ال motif الاولاني هو هذا الكارويات كما كتشوفوا على هاد الشكل، وال motif الثاني اللي غيكون ان شاء الله في الخدادي والديبارات الورده على هاد الشكل. واعرة البنات، رائع رائع. وكيف ديما كنقول لكم ال départ راه كيكون لاصق فيه اللسان. بالنسبة اللي باغي يخيط راه هو كيوري للخياط الخدمة كيفاش محطوطة وراه كيخيط ليه نفس الشكل. بالنسبة les cales d'eau، ال motif الثالث هو هذا اللي في les petits coussins في les cales d'eau. وبالنسبة لشحال كاين في هذا، اسمحوا لي البنات رانا شاد يد كنصور بها وطاحت لي les petits coussins. بالنسبة لهذا الموديل هذا فيه 10 الخدادي، 4 غيكونوا في هذا ال motif هذا، وغيكونوا 6 في هذا ال motif هذا، 6 ديال الخدادي في هاد الزواقه وغيجيو هكا الوسط، و4 غيكونوا في ال départ بحال هكا. المخادة البنات هاد الفيديو المخاد ديال 80. les petits coussins على هاد الشكل في هاد الزواقه حتى هما مخدومين نفس الخدمة ديال اللسانات. les cales d'eau في هاد الشكل هذا حتى هما مخدومين باللسانات. بالنسبة للتلميط، نوعية ديال التلميط anti-tache، سمحوا لي كاليفورنيا. بالنسبة نعاود لكم العبار اللي كاين هنا وشحال من خديه كاينين، 10 الخدادي ديال 80، 4 ديال les petits coussins، 4 ديال les cales d'eau، 4 ديال الديبارات. بالنسبة للثمن البنات داير 46 الف ريال، 2300 درهم، 46 الف ريال هذا الموديل. اللي عجبو هذا الموديل ما عليه الا يسكريني ويتواصل معايا في الرقم ديالي كنخليه لكم طيلة الفيديو. مرحبا والف مليون مرحبا. يلا معايا ان شاء الله باش نشوفوا موديل ثالث ان شاء الله. شوفوا البنات هذا الموديل الثالث اللي جبت لكم، المطروز الاماراتي matelassé، صراحة غزال. خدمناه بجوج ديال les motifs البنات. هذا اللي كاين في الخديه راه matelassé، وهذا ديال الديبارات راه ماشي matelassé. جوج ديال les motifs فيه هاد الزواقه ديال ال matelassé والزواقه ديال الديبارات. هاد الموديل فيه غير جوج ديال les motifs خدمناها البنات. هاد الفيديو تقريبا نفس الخدمة، خدمنا كلشي اللي فيهم نص خديه خدمناهم هكا ب départ les petits هذا بال double لسان كما كتشوفوا، ديما لسانات بال simple ديال المطروز. وبالنسبة للخدمة راه ال galon والمجدول، ما كاينش غير المجدول بوحدو، ال galon والمجدول. بالنسبة لهذا الموديل هذا المطروز الاماراتي في الباج وفيه الالوان غزال البنات، غزال. خدمناه بالبوردو لان اللي كيصرع الباج هو البوردو البنات. الا زدنا معاها البنات simple عاوتاني في البوردو، خديديات petits coussins ات simple في البوردو غيجي روعه. بالنسبة لهذا الموديل شنو فيه؟ فيها البنات 10 د الخدادي، 10 ديال الخدادي انتم ها كاينين 10 د الخدادي كما كتشوفوا، كاينين 4 ديال الديبارات، ها هما 4 ديال الديبارات كما كتشوفوا. كاينين les petits coussins، غنحط لك les petits coussins باش تشوفوا les petits coussins على هذا الشكل او les cales d'eau على هذا الشكل. بالنسبة لهذا الموديل كما قلت لكم 10 ديال الخدادي ديال 80، 10 ديال الخدادي فيهم جوج ديال les motifs، 4 ديال les petits coussins، 4 ديال les cales d'eau، 4 ديال الديبارات. بالنسبة هنايا اللسان خارج راح غير حاطه البنات عليهم الثوب. 10 4 ديال الديبارات سمحوا لي، و12 متر ديال التلميطه، نوعية ديال التلميطه anti-tache البنات، هذا مخدوم بال anti-tache. بالنسبة للثمن ديالو داير 2200 درهم، 2200 درهم، 44 الف ريال. اللي عجبو هذا الموديل ما عليه الا يسكريني ويتواصل معايا في الرقم ديالي، كنخليه لكم طيلة الفيديو. مرحبا والف مليون مرحبا. يلا معايا البنات نشوفوا الموديل الاخير، وانا متاكدة حتى هو غيعجبكم. ختامها مسك البنات، ختامها مسك. صراحة هذا الموديل واعر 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 واعر، top des tops. هاد الفيديو فيه طليمطات واعرين، شي حاجة غزاله، شي حاجة زوينة، شي حاجة رائعة البنات. هاد المطروزه هادي فيها les motifs، ثلاثة ديال les motifs، كاين الورده وكاين ال matelassé وكاين هاد ال motif هذا اللي دايرينها في les petits coussinات وفي الكالدويات. هاد الموديل هذا البنات كاينين فيه 10 ديال المخاد، 10 المخاد 80. حنا كنهضروا على المخاد ديال 80 في هذا الفيديو، 10 المخاد ديال 80. تنقول لكم انا راه عندي اصلا العمارة ديال المخاد ديال 90 وكنخدمها بالعماره ديال 80. كاين 10 المخاد، 5 البنات غيكونوا في هذا ال motif هذا، 5 غتكون الخديه كاملة عامرة، ها نتوما الورده وال matelassé من الجنب، يعني كلها مطروزه. 5 غيكونوا عامرين و5 غيكونوا départs بحال هكا، 5 غيكونوا عامرين، 5 غيكونوا départs بال matelassé مخدومين ب double لسان بحال هكا في البوردو، لان اصلا هاد المطروزه هذه فيها البوردو، فانا بغيت نخدمها بال bordeaux. Les petits coussins خدمناهم بهذا ال motif هذا، درنا ليه حتى هو double لسان. Les cales dos البنات ما عجبتنيش هاد الخدمة، ان شاء الله غنديروا هاد الخدمة هذه اللي كاين في هاد سميتو، غنديروها بحال هكا المطروزه ان شاء الله غنديروها بحال هكا. اللي غياخد هاد الموديل راه غياخد les cales dos بحال هكا عرض ماشي طول. ما عجبتنيش الخدمة ديال les cales dos، غنحيدو هاد الخدمة هذه. ال départs كاينين 4 ديال ال départs. بالنسبة لل départ فيه تقريبا 50 سنتيم، 50 سنتيم، 45 في ال départ، double لسان. بالنسبة للتلميط البنات راه anti-tache. والثمن البنات، الثمن ديال هذا الموديل داير 2400 درهم، 10 ديال الخدادي، 4 ديال les petits coussins، 4 ديال les cales dos، 4 ديال ال départs. ال départs راه كبار البنات، ها نتوما شوفوا المخدة، راه المخدة ما داخلاش مع الشو، خده فين واصلات، فين واصله، يعني يكون فيها شي 50 ولا 45 départ، ما جبتش السنتيم باش نعبروا لكم. 10 ديال الخدادي، 4 ديال les petits coussins، 4 ديال les cales dos و 4 ديال ال départs و 12 متر ديال التلميطه، نوعية ديال التلميطه anti-tache. الثمن ديالو 2400 درهم. اللي عجبو هذا الموديل ما عليه الا يسكريني ويتواصل معايا في الرقم ديالي، كنخلي لكم طيلة الفيديو. مرحبا والف مليون مرحبا. تنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. اللي نسات ما دارتش like دير like وتبارطاجي الفيديو باش تعمل فائدة للجميع، اللي عنده اللي ما عندوش يفرش. والسلام عليكم، فيديو جاي بمشيئة الله.